تكونوا بخير وبألف خير. نكملو توجور مع الحلويات. اليوم جبت لكم وصفة الغريبية الأصلية، تجي بزاف هايلة. نفوتو على المقادير إن شاء الله. عندنا 500 غرام تاع مارغرين، عندنا لافارين على حسب لوطات مزيت الملة، عندنا 4 مغارف تاع سكر كلاصي، عندنا لافاني، وعندنا 2 مغارف تاع الزيت. هادو هما المقادير اقتصاديه، ما تكلفش بزاف وتجي لا كونتيتي بزاف ان شاء الله. نبداو مع لا بريباراسيون تاعنا. نقدمو ان ريسيبيون هكا، نديرو لي 500 غرام تاعنا تاع مارغرين، هكا خامولي بيان سور يكون طري على حسب لا طمبيراتور. تخلوش في الجيدة، خرجوا لافي، خرجوا في الليل ولا في الصباح لا درتوها في العشيه، وخلوه يذوب بوحديتو هكا. نزيدو معاها السكر اللي قلنا سكر كلاصي 4 مغارف. توجور نجوزو على البصير باش ما يبقاولناش هذوك لي كرومو يجينا بيان. نزيدو لافاني كيما عطيت نص مغرف ابوبخي ولا مغرف صغيره، صافا ان بون غو لافاني كيف باسكو فيها لي كرومو ثاني تري بيان. ونزيدو الزيت تاعنا 2 مغارف تاع الزيت اللي قلنا. طريقه سهله بزاف وتجي هايله. كامل اللي دق الغريبيه تاعي يقول لي عطيني لا روسيت، تجي بزاف هايله. لاستيس هنايا نخدموها بيان، ندخلو كامل هذاك السكر في الزبده تاعنا في مارغرين. انا نخدمها بيان ونعاود نرجع لكم باش تشوفوها كيفاش ولات. هاي اللي بعد ما خدمناها ولات برسك بيضه. دوكا نزيدو لافارين تاعنا بالعقل وما نديروهاش يابسه، بس ما نديرو دي بول. دوك شوف كيفاش هاي ليك لافارين وكيما موالف نربلوها هكا ونبداو نضمو فيها بالعقل. نحرزو لوحدينا ما نكثروش لافارين باش ما تجيناش يابسه. هكا ومن طانا ما نعجنوهاش، دورو غير بصبعتينا هكذا وتنضملنا. تحسوا الزبده هذيك نشفت. انا دوك نضم كامل العجينه تاعي ونوريكم لا تيكستور تاعها ونعاود نرجع لكم. هكا حبوباتي، هانت لاباط تاعنا كيفاش جاتنا شيشه طريه ما نيبسوهاش هكا. دوكا واش نديرو، انا نحب توجور نوزن الحبيبات باش يجوني قيس قيس، ما يجونيش كل وحده كيفاش. دونك عندي الميزان تاعي لهنايا ندير فيهم ابوبخي واحد 25 معليش، المهم يجونا ابوبخي كيف هكا ابوبخي هكا. نوزنهم كامل هنايا ومن بعد اللي نزقمهم ونديرهم ديريكت في السنيوه هكا.
نديرلهم ديرات كيما تحبوا. انا راح نكملهم كامل ونوريهم لكم كي نكملوا. بيان سور نديروا لهم غرفه من الفوق. لي بول تاعنا هاملين حبوباتي راني وجدتهم. واش ندير لهم الغرفه او ميليو. عرفوا الغريبيه معروفه بالغرفه. وكاين اللي حاب يدير بيستاش، كاين اللي حاب يدير ديكوراسيون. مي انا قلت لكم الغريبيه الاصليه هذه تاع الناس زمان. هكا نكملوا كامل لا كونتيتي تاعنا وندخلوها في الفوق على درجه 180. وبيان سور نعسوها هي ما تحمرش، طيب برك من التحت نحيوها. نعاود نرجع لكم ان شاء الله في طبق التقديم تشوفوها كيفاش جات. نديروها بيان سور في لاكيسات ونخلوها تبرد ودوك نشوفوها. نكملو كامل هذه وندخلها للفوق طيب لنا بالعقل. كما قلت لكم هي ما تحمرش، ما نشعلولهاش من الفوق ولا تجي بيضه هكا. هاي حبوباتي سنيمه تاعنا رانا خرجناها كما قلت لكم تقعد بيضه. شوفوها برك من التحت هكذا طابت. خلوها تبرد شويه ونديروها في لاكيسات ومن بعد نوريها لكم في طبق التقديم ان شاء الله. حبوباتي هاي ديك الغريبيه تاعنا على طبق التقديم كيفاش جاتنا بعد ما درناها في لاكيسات. خلوها كما قلت لكم بيضه. جات بزاف الشيشه تفتت. هايليك هايله ان شاء الله تجربوها. وصفه هايله مليحه ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ما تنساونيش في الاشتراك واللايك. ميرسي حبوباتي. باي باي.